من كان يعتقد أن الشعر أبو نواس الذي يقول: دع المساجد للعباد تسكنها، وطف بنا حول غمار ليسقينا، ما قال ربك هو للذين سكروا ولكن قال وللمصلين. من كان يعتقد تلك البيت التي قالها ونفسه الشعر الذي يقول: يا رب إن عظمت ذنوب كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم، إن كان لا يرجوك إلا محسنا فبمن يلوذ ويستجير المجرم. أدعوك رب كما أمرت تضرعا، فإن ردت يدي فمن ذا يرحم، ما لي إليك وسيلة إلا الرجاء وجميل عفوك ثم إني مسلم. رحم الله الشاعر أبو نواس.